اسهل شيء يكون تعمل احتفال باسم انه بالبطيخ واقل هاي واقل تكلفه وفرح وهذه سعيده جدا جدا فهذه سهله جدا جدا تعملها وتقول فده السهوله بتاعت اعياد البطيخ ونشكر والذي هناك عمل عيد البطيخ مع اخوانه وامه وعماته وكده دي حاجه سهله جدا جدا انا بشكركم من هنا من امريكا بقول لكم عيد البطيخ سعيد علينا وعليكم فالدنيا تكون حلوه وجميله وانتم قاعدين تعاينوا لي قاعدين مصغرين هناك تعاينوا لي كويسين جدا جدا والبطيخ برضه بعاين لي هنا وكلكم ابو التاج واخواته بعاين لي كلكم عيد البطيخ علينا وعليكم ودي قاعده تحط البطيخ عشان ودين قاعدين يعاينوا والبطيخه بالسكينه والبطيخه براها والصغيره خطت البطيخه وتيجي دايره خطت البطيخه الصغيره عندها بطيخه وتيجي دايره خطت البطيخه والصغيره دايره تشيل البطيخه والثلاثه قاعدين يعاينوا لي والبطيخه براها عشان كده عيد البطيخه غير الثلاثة قاعدين يكتبوا البطيخة الأربعة البطيخة إيد البطيخة وهنا الحاج يعاني وهنا أولادي قاعدين يعاني وهنا أولادي قاعدين ياكلوا يعاني وهنا ابني قاعد يعاني وهنا ابني قاعد يعاني وهنا أختي قاعدة تعاني الظريفة وهنا بنت أخوي قاعدة تعاني وهنا نسيبه ولده كلهم برافو هنا اخوات قاعدين بيترايلوا وهنا ابني واخوي هنا ابوي وما تنسوا تعملوا شير ولايك تعمل بس نسيت العربي شوية لكن معلش عذروني وهنا